السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وعودة للمهارات وإيجاد الجذر التربيعي للأعداد الصعبة مثل هذه النوعية. وهنشوف نوعيات كمان أكتر من مسألة، معانا 3 مسائل موجودة إزاي نوجدها في 5 ثواني. فعلا في 5 ثواني هتشوف بنفسك 5 ثواني مع إتقان الطريقة. شرحها هيكون والإثبات هعطيهولك من أول. بعد ما نحل المسائل المعروضة هنبتدي أعطيلك الإثبات عشان تفهم الطريقة وإزاي تتعامل مع هذه النوعية بسهولة. 5 ثواني تحل مسألة زي دي وتختار الاختيار الصحيح بالنسبة لك. تابعوني من أول الحلقة لآخرها، ورجاء تشير الحلقة عشان غيرك يستفيد. الدال على الخير كفاعله. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على الجذور وشروحات الجذور يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان الجذور. نبدأ الفكرة والطريقة. انت قلت لنا في بداية الحلقة ان انت دي في 5 ثواني بالفعل تقدر تحلها. احلها لك في 5 ثواني بالفعل. دي هنا عبارة عن جذر تربيعي زائد جذر تربيعي آخر. طيب، العدد الأول اللي هو السبعة ده، السبعة ده هنبحث عن عددين مجموعهم 7 وفي نفس الوقت حاصل ضربهم 10. عددين مجموعهم 7 وحاصل ضربهم يكون 10، يعني 5 و2. هذا هو الحل. طب ازاي جبتها وازاي عرفتها؟ هنشوف. تابع معايا، هناخد الحلول دي وهنثبت الكلام ده عشان تقدر تعرف على نظام علمي ان احنا نقدر نحل لك الحاجات دي بسهولة جدا، هذه النوعية. طيب نشوف المسألة التانية. المسألة التانية بتقول لي ايه؟ طب جذر التربيع 10 ناقص 2 جذر كام؟ 21. ازاي ان انت توجدها بنفس الفكرة؟ برضو دي عبارة عن جذر بس في إشارة سالب هنا، ناقص ايه؟ جذر آخر. تمام. طيب هنا هنبحث عن عددين مجموعهم 10 وحاصل ضربهم كام؟ 21. السبعة والتلاتة مجموعهم 10، والسبعة لازم تتكتب الأول عشان يطلع العدد إيه؟ ميطلعش سالب. وهنا التلاتة. السبعة والتلاتة أهي زي ما احنا شفناها وجبناها في ثواني. أنت أتقنت الطريقة زي ما أنا أتقنتها هتحلها على طول، وهنشوف الإثبات للكلام ده. طيب هنا هنشوف المسألة اللي بعدها. طب المسألة اللي بعدها، أنت لو لاحظت هنا كان في المسألة الأولى والمسألة التانية إن موجود في هنا إيه؟ 2، وهنا موجود هنا إيه؟ 2. يعني إذا لازم في شرط عدد وفي 2 وجنبه جذر هنا، وممكن الإشارة موجب أو سالب تمشي عادي. في عدد و2 وجنبه إيه؟ جذر. طب هنا العدد بقى مش 2، ده بقى 4. أتصرف إزاي؟ عادي جدا برضو، مش تاخد مني وقت. الأربعة دي عبارة عن إيه؟ الأربعة دي عبارة عن 2 في جذر الأربعة. ما جذر الأربعة بتاعت 2 بس أنا بكتبها جذر 4 كده. طيب جذر 4 وجذر 7 اضربهم في بعض، ده هتضربهم في بعض هيدي لك جذر كام؟ جذر 28. يبقى ده العدد التاني. يبقى إذا أنا عبارة عن إيه بقى لحل المسألة دي؟ جذر أهو، ودي إشارة سالبة أهي، والجذر الآخر مفيش أي مشكلة. عددين مجموعهم 11، هات لي عددين مجموعهم 11 وحاصل ضربهم 28. هتقول لي ايه؟ مفيش الا معايا مين؟ السبعة والاربعة. صح، السبعة واربعة مجموعهم 11 ولو ضربتهم يدي لك ال 28. طيب دي عبارة عن، نوصلها لأبسط صورة، يعني جذر 7 ناقص 2. هذا هو الحل. شفت في ثواني بسيطة قدرنا، لو انت اتقنتها هتلاقي نفسك في ثواني بتقدر تحلها. طب اثبت لنا بقى الكلام ده بشكل علمي عشان نقدر ان احنا نفهم الموضوع. وقبل عملية الإثبات لابد من توضيح إنها لازم تكون جذر تربيعي موجود تحته عدد زائد في 2 موجودة أهي، أو ممكن تبقى 4 زي الأربعة دي، ومش هتفرق معاك إشارة موجبة أو إشارة سالبة وجنبه جذر تاني. تمشي مع كل الأنواع المسائل اللي بنفس النوعيات اللي أنا بقول عليها دي. طيب نشوف الإثبات. احنا عندنا في جذر تربيع في A زائد B، يعني عدد أول زائد عدد تاني. جميل. زائد 2 جذر العدد الأول مضروب في العدد الإيه؟ التاني. طيب دي بتساوي جذر العدد الأول زائد جذر العدد الإيه؟ التاني. طيب من الجزء التاني ده، الجزء التاني ده هنعمل إيه؟ هناخده زي ما هو أهو، أهو جذر A زائد جذر الB، وتعالى إن إحنا نربحهم. نعمل عملية إيه؟ تربيع.
طيب ده بيساوي ايه؟ ده بيساوي معانا هنا A زائد B زائد 2 جذر A B. طب لو جينا ان احنا ناخد الجذر التربيعي عشان نتخلص من التربيع والجذر، وهنا نفس الشيء، انت بتاخد هنا ايه الجذر التربيعي اهو، يبقى اذا ده هيساوي معاك ايه؟ بيساوي جذر A زائد جذر البي. طيب المسألة المعروضة عندنا أول مسألة كانت عبارة عن إيه؟ جذر السبعة زائد 2 جذر العشرة. تمام، هنطبق عليها الكلام الإثبات ده. هنا عندك ال A زائد ال B اللي هي العدد الأول زائد العدد التاني بيساوي كام معاك هنا؟ بيساوي السبعة، يعني السبعة دي A زائد ال A ال B. جميل. طب وعندنا ال A في ال B بتساوي العشرة اللي هو العدد اللي تحت الجذر ده، ال A مضروبة في ال A في ال B. طيب الناتج بتاعها كان بيقول لك ايه؟ جذر ال A، يبقى هنا بيساوي جذر ال A يعني جذر ال A هنا جذر ال A، لأن ال A عندك بكام؟ ال A هنا انت هتجيبها بكام؟ ب5. انت بحثت عن عددين مجموعهم 7، 5 وفي نفس الوقت حاصل ضربهم 10، يعني والبي يطلع بيساوي كام؟ بيطلع بتساوي 2. يبقى إذا هنا بتساوي جذر السبعة أو آسف الخمسة زائد جذر إيه؟ لأن هي مجموعه العددين 5 و2 زائد جذر إيه؟ الاتنين أهي. يبقى إذا أثبتناها لك بالشكل إيه؟ العلمي بتاعها. انت هنا هتبتدي تشوف الفكرة بتاعة المسألة دي تعتبر هنا يعني الفيديو ده هام جدا، هيريحك من نوعيات كتيرة جدا من المسائل اللي بهذه النوعية. لازم يكون أسفل الجذر عدد زائد هنا في 2 وبعدين في جذر، ممكن مفيش زائد في سالب مفيش مشكلة، بدل الاتنين دي تيجي 4 برضو مفيش مشكلة نطبق عليها الكلام ده. لكن لو تتغيرت الأعداد اللي هنا عن الاتنين وعن الأربعة الطريقة هتبتدي إنها ما تتحققش، يبقى تتحقق في النوعية دي اختلاف الأرقام ما تفرقش معانا. يبقى إذا هنا في الحل بتاع المسألة دي لو جينا نشوف الاختيار النهائي هيكون معاك رقم B هنا اللي هو عبارة عن جذر الخمسة زائد جذر الاتنين. رجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع، لأن هذا الفيديو هام جدا، هيريح طلاب كتير جدا في اختبارات القدرات وفي اختبارات متنوعة لإيجاد حلول هذه المسائل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.